الاغتيال من خلال غاراتها. إذا الآن غارة جديدة على بلدة بيت لاهيا والحديث عن مقتل فلسطيني فيها. سلسلة غارات متزامنة في جباليا في بيت لاهيا في غزة توقع عددا من الإصابات وقتيلا واحدا حتى هذه اللحظة وفق الأنباء الأولية. الآن صاروخ جديد ينطلق أو دفعة صواريخ تنطلق من قطاع غزة باتجاه إسرائيل. الآن دفعة صواريخ تنطلق في هذه اللحظة من قطاع غزة باتجاه المدن. كان الغارات حقيقة يلف المناطق الشرقية من قطاع غزة بفعل هذه الغارات الكثيفة وما خلفته من دمار وسحب دخان في الأثناء. الأنباء تشير إلى أن سلسلة غارات إذا نعم. هنا القطبي في بلدة بيت لاهيا هو الذي أوقع قتيلا فلسطينيين وعدد من الإصابات استهداف مركز قطبي في بلدة بيت لاهيا. وفي هذه اللحظات تصل بعض الإصابات إلى مستشفى الشفاء نتيجة الغارة الأخيرة على بالقرب من مفترق فلسطين. بدأت تصل هذه الإصابات التي تحدثنا عنها إلى مستشفى الشفاء، وبالمناسبة هو قريب نسبيا عن مكان هذه الغارة، ونسمع صوت سيارات إسعاف أخرى تنقل مزيد من الإصابات نشاهدها. أيمن إذا بإمكانك نقل الكاميرا باتجاه سيارات الإسعاف التي تنقل مزيدا من الإصابات. المؤكد ذاته هو أن أتابع معك هذه الصور و يعني المبنى الذي يتم إخلاؤه مبدئيا لم يتم استهدافه لغاية اللحظة. محمد، هل الأمر قد انتهى أم أنها مسألة وقت ويتم استهداف هذا المبنى السكني الذي كنا نتحدث عنه؟ مثل هذه الأحداث ومغادرته بسرعة. الآن إذا سلسلة غارات إسرائيلية في غزة وكذلك في وسط في معظمها استهدفت منازل بالمناسبة. طبعا قطاع غزة هناك أيضا دخان في معبر بيت إيل أو في بيت إيل، يعني لمجموعة شبان وهم طبعا يقومون بحرق بعض الإطارات أمنية مع سكان غزة الذين طبعا تضرروا طيلة ال7 أيام. هي انتهت بمعنى أنها استنفذت أهدافها، وأعلنوا عن استمرار هذه العملية والدخول في مرحلة ثالثة. على ما يبدو هي هذه المرحلة الثالثة، ولكن لا نجدها تختلف عما سبقها من عمليات القصف. منذ بداية هذه الموجة من التصعيد العسكري الإسرائيلي ضد قطاع غزة دأبت إسرائيل على تكرار ذات الأهداف: قصف منشآت